أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله سبحانه وتعالى: فإذا قرأت القرآن، أي أردت قراءة القرآن، فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، كقوله تعالى: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا. والاستعاذة سنة عند قراءة القرآن، وأكثر العلماء على أن الاستعاذة قبل القراءة، وقال أبو هريرة بعدها، ولفظه أن يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح، أخبرنا أبو القاسم البغوي، حدثنا علي بن الجعد، أخبرنا شعبة عن عمرو بن مرة، سمعت عاصما عن ابن جبير بن مطعم عن أبيه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، قال فكبر، فقال: الله أكبر كبيرا 3 مرات، والحمد لله كثيرا 3 مرات، وسبحان الله بكرة وأصيلا 3 مرات، اللهم إني أعوذ بك من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال عمرو: ونفخه الكبر، ونفثه الشعر، وهمزه الموتة، والموتة الجنون، والاستعاذة بالله هي الاعتصام به. إنه ليس له سلطان، حجة وولاية، على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. قال سفيان: ليس له سلطان على أن يحملهم على ذنب لا يغفر، إنما سلطانه على الذين يتولونه يطيعونه ويدخلون في ولايته، والذين هم به مشركون، أي بالله مشركون. وقيل الكناية راجعة إلى الشيطان، ومجازه الذين هم من أجله مشركون بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. يأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم في هذه الآية الكريمة بالاستعاذة عند قراءة القرآن، والأمر للنبي صلى الله عليه وسلم أمر لأمته. قد ذكر العلماء أن موقع الفاء من قوله تعالى: فإذا قرأت القرآن جاء للتفريع، ومعناها الوصل في الكلام على ما سبق. تفريع أن تصل الكلام بعضه ببعض، فتأتي بالفاء مفرعا. لذا ينبغي أن ننظر فيما فرعت هذه الآية الكريمة. وقد ذكر المفسرون كلاما كثيرا في ذلك، وأكثر قولهم أنها مفرعة على قوله تعالى في شأن هذا القرآن العظيم فيما سبق من الآيات، من قوله تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وهذا القول قريب ومصيب، ولعل أصوب منه القول بأن الله لما جمع الخير كله في هذا القرآن
العظيم فجعله يهدي للتي هي أقوم، وذكر الوعد والشرط لمن عمل الصالحات أن يحييه الحياة الطيبة في قوله في الآية التي سبقت هذه الآية مباشرة: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. كان من أعظم ما تطيب به الحياة وتربح به التجارات مع الله عز وجل، وهو من أخص الأعمال الصالحات تلاوة هذا الكتاب العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، كما قال جل وعلا: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور يوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. كيف وقد رتب الله على تلاوته الأجور العظيمة، كما صح الخبر في ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، الحديث الذي جاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ولما كانت الفائدة من تلاوة كتاب الله العزيز لا تتم إلا بالتدبر وحضور القلب، كما قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كان الشيطان يجلب على القارئ بالوسوسة حتى يشغله عن المقصود بالقرآن، وهو تدبره وتفهمه ومعرفة ما يريده الرب سبحانه. لذا شرع الله عند البدء بقراءة هذا الكتاب العزيز بالاستعاذة من هذا الشيطان الرجيم، فأمر نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم، والأمر له أمر لأمته كما سبق. لكن هنا فائدة في صرف الخطاب للرسول صلى الله عليه وسلم، في صرف الخطاب للرسول صلى الله عليه وسلم أولا، وهي ألا يذهب ذهن أحد من الناس أن أحدا يمكن أن يسلم من وسوسة الشيطان عند تلاوة القرآن. حتى الرسول المصطفى المجتبى صلى الله عليه وسلم يناله ما يناله من وسوسة الشيطان وإلقائه، بل إن الله عز وجل أخبر أن الشيطان له نصيب في الوسوسة والإلقاء على الرسل جميعا، كما قال تعالى في سورة الحج: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم آياته والله عليم حكيم. ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم، ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم. ومعنى تمنى في هذه الآية إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته بمعنى تلا، كما قال تعالى: ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يخرصون، ومنهم إلا يظنون، يعني لا يعلمون من الكتاب إلا التلاوة، وكما قال الشاعر في عثمان رضي الله عنه: تمنى كتاب الله أول ليله وآخره لاقى حمام المقادر. تمنى بمعنى إيش؟ تلا. عثمان رضي الله عنه قتلته الخوارج
ومصحفه فوق صدره رضي الله عنه وأرضاه، يقول: تمنى كتاب الله أول ليله وآخره لاقى حمام المقادر. فالشيطان سلطه الله في هذا حتى على الرسل صلوات الله وسلامه عليهم، كما أيضا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: إن عفريتا من الجن تفلت علي البارحة، أو كلمة نحوها، ليقطع علي الصلاة، فأمكنني الله منه، فأردت أن أربطه إلى سارية من سواري المسجد حتى تصبحوا وتنظروا إليه كلكم. فذكرت قول أخي سليمان قال: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، فرددته خاسئا. ومعنى تفلت علي يعني يتعرض لي تعرضا مباغتا، يريد أن يشوش على النبي صلى الله عليه وسلم. والسين في قوله تعالى: فاستعذ للطلب، أي اطلب العوذ بالله عز وجل من الشيطان، والعوذ اللجأ إلى ما يعصم من أمر مضر. وأصل اللفظة من اللجأ إلى الشيء والاقتراب منه. ومن كلام العرب: أطيب اللحم عوذه، أي الذي اتصل بالعظم، اللحم الذي اتصل بالعظم وقرب منه. وقوله جل وعلا: فإذا قرأت القرآن، معناه إذا أردت قراءة القرآن. قال الزجاج: معناه إذا أردت أن تقرأ القرآن، وليس معناه استعذ بعد أن تقرأ القرآن. ومثله قولك: إذا أكلت فسم الله، يعني إذا أردت أن تأكل. وإن كان قد قال بعض العلماء أن الاستعاذة تكون بعد القراءة، وهو مروي عن أبي هريرة كما قال الإمام البغوي رحمه الله، لكن الصحيح أنها عند إرادة القراءة. وهو قول جمهور المفسرين. وقد اختلف العلماء رحمهم الله في حكم الاستعاذة، فمنهم من أوجبها، لكن عامة أهل العلم أنها للندب والاستحباب، ولكن تستحب استحبابا شديدا، يؤمر من نسيها أن يعود إليها. لو أن إنسانا قرأ فلم يستعذ فنبهه، يرحمك الله، فنبهه أن يعود للاستعاذة. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ في صلاته عند القراءة، وقد وردت روايات كثيرة في استعاذته واستفتاحه، كما أورد الإمام بغوي الحديث الذي أورده ساقه بسنده. قد ذكر العلماء استعاذات كثيرة، استفتاحات للصلاة، وأكثر الروايات لا تخلو من مقال. لكن قال بعض العلماء إن الاستعاذة في الصلاة هي التي أرشد الله إليها في الكتاب بقوله: فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، فتقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذه الاستعاذة مجمع عليها، وقد جاء فيها الحديث، وقد ورد في بعض الروايات: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله. وهنا مسألة أن المشروع عند قراءة القرآن هو الاستعاذة دون البسملة، كما قرأ الأخ بسملة فيقال له: لا تبسمل وسط السورة. المشروع عند قراءة القرآن هو الاستعاذة دون البسملة، هكذا أمر الله عز وجل. فالله أمرنا في كتابه أن نستعيذ، والبسملة تكون في إيش؟ في أول السورة.
كما وضعها الصحابة رضي الله عنهم عند جمع المصحف، فوضعوا عند أول كل سورة سطر بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه الاستعاذة خاصة عند قراءة القرآن، فلا يستعاذ في غيره. إذا تقرأ الحديث لا تستعيذ، وإذا فكل قراءة غير قراءة القرآن لا يستعاذ قبلها. أما البسملة فتشرع عند قراءة أو كتابة كل أمر ذي بال، كما في الحديث: كل كلام أو أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله، في رواية بحمد الله، فهو أقطع أو أبتر. وهو حديث في سنده مقال وكلام، كان الشيخ ابن باز رحمه الله يميل إلى تصحيحه. فالعبد مأمور بالاستعاذة عند قراءة القرآن فقط، والبسملة بعد الاستعاذة إذا كان يقرأ أول السورة. أما إن كانت قراءته من وسط السورة فلا يشرع له البسملة. وكذلك لو بدأ في قراءة سورة براءة توبة شرع له الاستعاذة فقط، لاتفاق الصحابة رضي الله عنهم على عدم كتابة البسملة في أولها، فقد أشكلت عليهم التوبة هل هي مكملة للأنفال أو أنها سورة مستقلة، فلما لم يقطعوا بشيء من ذلك فصلوها بلا بسملة، فصلوا البراءة عن الأنفال بلا بسملة، كما جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان رضي الله عنه، طبعا كان صغيرا في العهد النبوي، عهد نزول القرآن، لكنه رضي الله عنه كان حريصا على العلم. وكما قال عنه عمر رضي الله عنه: ذاكم فتى الكهول له لسان سؤول وقلب عقول. فكان يسأل الصحابة ويذهب إليهم، فكان يتحين الفرصة أن يسأل الخليفة الراشد عثمان رضي الله عنه الذي جمع المصحف واعتنى به، وكان ذلك من أعظم مناقبه عليه رضوان الله. يقول: فصحبته في الحج فذهب لوضوئه فذهبت لأخدمه في وضوئه وسألته فقلت: ما حملكم على أن عمدتم إلى الأنفال وهي من المثاني، يعني من السور التي لا تبلغ 100، آياتها لا تبلغ 100، وإلى براءة وهي من 100، فقرنتم بينهما ولم تكتبوا سطر بسم الله الرحمن الرحيم ووضعتموها في 7 الطوال. فأجاب عثمان رضي الله عنه بقوله: إن الرسول صلى الله عليه وسلم كان مما يأتي عليه الزمان ينزل عليه من السور ذوات العدد، وكان إذا نزل عليه شيء من الآيات والسور يدعو بعض من يكتب عنده فيقول: ضعوا آية كذا في سورة كذا وكذا، السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. وكانت الأنفال من أوائل ما نزل في المدينة، وبراءة من آخر ما نزل في المدينة. وكانت قصتها، قصة الأنفال، شبيهة بقصة التوبة، لأن كلاهما قد نزلتا في الغزوات، غزوة بدر وغزوة تبوك. فمضى الرسول ومات الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يبين لنا، يقول عثمان رضي الله عنه، ولم يبين لنا أنها منها، يعني أنها سورة واحدة أو مستقلة، وظننت أنها منها.
فمن ثم قرنت بينهما ولم أكتب بينهما سطر بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا يدل على دقة الصحابة رضي الله عنهم وعنايتهم الشديدة بكتاب الله عز وجل، فهو لا يريد أن يكتب بسم الله الرحمن الرحيم حتى لا، وهو لم يقطع بأنها سورة مستقلة، ففصل بينهما بلا بسملة. وهذا معلوم من حال الصحابة رضي الله عنهم واهتمامهم وحرصهم ودقتهم، ولا غرو في ذلك، فإن الله عز وجل قد اصطفاهم واجتباهم لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ولحفظ دينه، فهم الذين نقلوا الوحي وكتبوه وحفظوه في صدورهم، ثم كتب رضي الله عنهم وأرضاهم، وجمع على عهد أبي بكر وعلى عهد عثمان، حتى أن أبا بكر كلف زيد بن ثابت رضي الله عنه أن يجمع القرآن ويكتبه. يقول رضي الله عنه في وصف هذا التكليف: لو كلفوني نقل جبل من الجبال ما كان أثقل علي مما أمرني به أبو بكر رضي الله عنه من جمع القرآن. علم عظم المسؤولية، لكنه رضي الله عنه كان حافظا متقنا، والله عز وجل قد تعهد بحفظ القرآن، فهيأ له هؤلاء الأفذاذ من الرجال رضي الله عنهم وأرضاهم. وآثر ابن عباس هذا، وإن كان في سنده مقال إلا أن له ما يعضده ويقويه، لذا استشهد به العلماء في ذكر السبب من عدم كتابة بسم الله الرحمن الرحيم في أول سورة براءة. والبسملة ليست آية في أول كل سورة، حتى الفاتحة ليست آية منها، بدليل الحديث القدسي أن الله تعالى يقول: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله عز وجل: حمدني عبدي. الحديث. فبدأ بقوله قسمت الصلاة بمعنى الفاتحة، فقال: فإذا قال العبد الحمد لله رب، ولم يقل بسم الله الرحمن الرحيم. ويشكل أن آيات الفاتحة 7 على الصحيح، كما تقدم معنا في تفسير قوله تعالى: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم، في سورة الحجر. فإن قلنا إن البسملة ليست آية، فأين هي الآية 7؟ والجواب هو أن الآية 7 من الفاتحة هي غير المغضوب عليهم ولا الضالين، والسادسة هي صراط الذين أنعمت عليهم، هي قول الله عز وجل: صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم آية سادسة، غير المغضوب عليهم ولا الضالين الآية 7. وهذا موجود في المصاحف، يعني معروف. وأذكر عند الوالد كان مصحف فيه هذا، أن الآية البسملة لا يوضع أمامها رقم، وإنما يوضع الرقم 1 أمام الحمد لله رب العالمين، ثم الآية السادسة صراط الذين أنعمت عليهم، والسابعة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والاستعاذة تكون في الصلاة وغيرها، ويكفي أن تقرأ في الصلاة مرة واحدة ولا تكررها، ولا تكرر في كل ركعة. قال ابن قدامة رحمه الله: وقد روى مسلم عن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نهض من الركعة الثانية استفتح القراءة بالحمد لله رب العالمين ولم يسكت. وهذا يدل على أنه لم يكن يستفتح ولا يستعيذ. فإذا استعذت بالله من الشيطان الرجيم يكفيك مرة واحدة، حتى لو أنت الآن تريد أن تقرأ القرآن من أكثر من موضع من القرآن، فإنه تستعيذ مرة واحدة، ما هو كل ما قرأت آية تستعيذ.
إلا إذا فصلت بين القراءتين واشتغلت بأمر آخر غير القراءة أو غير ما يتعلق بالقراءة من العلم أو نحوه، مثل واحد يتكلم بأمور ثم يعود ليقرأ، فإنه يشرع له الاستعاذة. لكن لو أنت تقرأ من أكثر من حزب وأكثر من مكان فيكفيك استعاذة واحدة. وكذلك لا يستعاذ عند الاستدلال بالآيات استدلالا. بعض الناس يعني يستدل، إذا استدل بآية في حديثه أو في موعظته أو في درسه، أن يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله، لا يشرع هذا. كما لا يشرع الترتيل، بعض الناس يرتل، لا يشرع الترتيل، هذا استدلال، لا يشرع لا الترتيل ولا الاستعاذة، إنما الاستعاذة عند القراءة. وكما سبق أن الاستعاذة أصح ما فيها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وهذا الذي أجمع عليه العلماء. وأيضا من صيغها أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، قد ورد ذلك. أما القرآن فقد ذكر الله عز وجل فيه الاستعاذة من الشيطان الرجيم. وسبق معنا معنى أعوذ بمعنى ألتجئ، والشيطان هنا الذي أمرنا الله عز وجل الاستعاذة منه هو العدو إبليس ومن وأعوانه وحزبه. والشيطان من شطن إذا تباعد، يعني تباعد من رحمة الله، فهو مبعد عن رحمة الله عز وجل. ويطلق على كل عات متمرد حتى من الإنس، يقال له شيطان، شيطان إنسي وشيطان جني. وهذا قد جاء في القرآن كما قال تعالى شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. فالشيطان هو من شطن بمعنى بعد وتباعد عن الخير ورحمة الله عز وجل، وهو كل عات متمرد. والرجيم فعيل بمعنى مفعول، رجيم بمعنى مرجوم، فهو مرجوم ومبعد عن رحمة الله عز وجل. ولقائل يقول لماذا لم يكتب الصحابة عليهم رضوان الله سطر الاستعاذة في القرآن، أو على الأقل في أول سورة براءة؟ فالجواب أن الاستعاذة تقرأ عند كل آية ابتدأها الإنسان، من أول السورة أو وسطها أو آخرها، فتشرع الاستعاذة. فهل يكتب عند كل آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم؟ لا، فإنما كتبوا بسم الله الرحمن الرحيم، وأجمعوا رضي الله عنهم على كتابة بسم الله الرحمن الرحيم في أوائل السور. أما الآيات التي في وسط السور فأنت حينما تقرأ آية في وسط السورة فإنه يشرع لك أن تستعيذ. ولو بدأت في سورة براءة فأنت تستعيذ فقط ولا تبسمل. ثم قال تعالى إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. الضمير هنا في قوله تعالى إنه يرجع إلى الشيطان الرجيم، وذلك لما أمر الله تعالى بالاستعاذة من الشيطان عند التلاوة أبطل الله كيد الشيطان وأوهن أمره، حتى لا يظن ظان أن له قدرة أو سلطانا. فقال بعدها إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. وكما سبق معنا في الكلام على آية الحجر، وهي قوله تعالى قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وتقدم القول أن الشيطان ليس له سلطان،
بمعنى ليس له قدرة ولا قوة ولا حتى حجة، فقوته ضعيفة وكيده ضعيف وحجته ضعيفة داحضة، كما أخبر الله عز وجل إن كيد الشيطان كان ضعيفا. لكن لما سلطه الله ابتلاء وامتحانا على بني آدم جعل من تولاه فأنه يضله، من تولى الشيطان فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير، كما قال تعالى: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. وكما في هذه الآية من قوله تعالى: إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. أما المؤمنون المتوكلون على ربهم فليس له قدرة عليهم، حتى لقد استثناهم هو في الإذن الأول له في الإغواء، كما في قوله تعالى: قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين، ثم استثنى بعد ذلك فقال: إلا عبادك منهم المخلصين. نسأل الله يجعلنا منهم ووالدينا. والسلطان الذي ذكره الله هنا في قوله إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون سببه تولي الشيطان، السبب ممن من الإنسان نفسه الذي تسبب في أن يجعل للشيطان سلطانا عليه، وذلك بطاعته وتوليه. إنما سلطانه على الذين يتولونه. وفي الآية التي بالحج التي سبقت كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. فالذي يتولى الشيطان يجعل للشيطان عليه سبيلا وسلطانا، ومن يعتصم بالله ويلوذ به ويستعيذ به فإن الله عز وجل يحفظه من الشيطان الرجيم. وقد تقدم القول أن الشيطان حينما يدخل النار مع من أغواهم واتبعوه أنه يحجهم، وقد ذكر الله ذلك في سورة إبراهيم كما مر معنا: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. فيبين الشيطان أن ليس له سلطان، بمعنى هل أرغمهم؟ هل حدثهم؟ ما حتى الحديث لا يحدثهم ولا يقابلهم، إنما الله عز وجل جعل كيده في الوسوسة والإغواء والتزيين. فنفى الله عز وجل سلطان الشيطان على المؤمنين الذين فوضوا أمرهم إلى ربهم والتجأوا إليه التجأوا به من عدوهم. أما الغاوون الذين مكنوا الشيطان من أنفسهم فلعب بهم الشيطان كلعب الصبيان بالكرة، يعبث بهم عبثا شديدا، نسأل الله العافية، كما يلعب الصبيان بالكرة، وهم الذين عناهم الله عز وجل بقوله إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. فنسأل الله يعصمنا من الشيطان الرجيم وحزبه وألا يجعل له علينا سلطانا. وقوله والذين هم به مشركون الضمير يعود على الشيطان على الأرجح، وقيل على الله، لكن الأرجح أنه يعود ضمير وهم به يعود على الشيطان. ومن تأمل حكمة مشروعية الاستعاذة عند قراءة القرآن
خاصة دون غيره بان له من الحكم العظيمة والدلائل العجيبة ما يبهر العقول. وقد ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله طرفا من ذلك فقال عند الكلام على هذه الآية: والحكمة من الاستعاذة عند قراءة القرآن أن الملائكة تدنو من قارئ القرآن وتستمع لقراءته، كما في حديث أسيد بن حضير لما كان يقرأ ورأى مثل الظلة فيها مثل المصابيح، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، حتى كان عنده فرس جمحت وخشي على ابنه أن تصيبه فقطع القراءة فذهبت، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تلك الملائكة تحضر وتستمع للذكر وتشهد مجالس الذكر، فهو مجتمع تحبه الملائكة والشيطان يبغضه، ولا يجتمع الضدان، والملك ضد الشيطان ولا يجتمع الضدان. فلذلك أمرنا أن نستعيذ من الشيطان حتى يبتعد وتحضر الملائكة الكرام. قال رحمه الله: ومنها أن الشيطان يجلب على القارئ بخيره ورجله حتى يشغله عن المقصود بالقرآن، وهو تدبره وتفهمه ومعرفة ما أراد به المتكلم به سبحانه، فيحرص بجهده على أن يحول بين قلبه وبين مقصود القرآن، فلا يكمل انتفاع القارئ به، فأمر عند الشروع أن يستعيذ بالله عز وجل منه. ومنها أن القارئ مناج لله تعالى بكلامه، والله تعالى أشد إذنا للقارئ الحسن الصوت بالقرآن من صاحب القينة إلى قينته، والشيطان إنما قراءته الشعر والغناء، فأمر القارئ أن يطرده بالاستعاذة عند مناجاته تعالى واستماع الرب قراءته. ومنها أن الله سبحانه أخبر أنه ما أرسل من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته، والسلف كلهم على أن المعنى إذا تمنى إذا تلا ألقى الشيطان في تلاوته، كما قال الشاعر في عثمان رضي الله عنه: تمنى كتاب الله أول ليله وآخره لاقى حمام المقادر. فإذا كان هذا فعله مع الرسل عليهم الصلاة والسلام فكيف بغيرهم؟ ولهذا يغلط القارئ تارة ويخلط عليه القراءة ويشوشها الشيطان عليه. ومنها أن الاستعاذة قبل القراءة عنوان وإعلام بأن المأتي به بعدها القرآن. يعني لو سمعت واحد يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ماذا تفهم؟ أنه سيقرأ ويتلو أو فقط قرآن، فخص القرآن بهذا. هذا بعض ما ذكره الإمام ابن القيم من الحكم في مشروعية الاستعاذة لتلاوة القرآن، فنسأل الله عز وجل أن يعيذنا من الشيطان وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته، ونقف على قوله تعالى: وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.